السلام عليكم الإخوان. دونك بالنسبة للانسكريبسيون في لابليكاسيون بانرز اب اللي تابعة الشركة ديال فيتشرنت. دونك غادي نكليكيو على هاد لو ليان هذا، غادي يخرج لنا السيت ديال لابليكاسيون، غادي نتيليشارجوها في جوجل بلاي. دونك غنكليكيو على جوجل بلاي وغادي نكليكيو على انستالي. دونك انا غادي نتسناو لابليكاسيون تيليشارجا، يعني ما كتاخدش الوقت بزاف. دونك من بعد ما كتانستالي لابليكاسيون كنكليكيو على اوفغيغ، هادي اللي بالاخضر. دونك باش تحل لابليكاسيون هنا تيعطينا باش ندخلو لها، حنا مازال ما مسجلين. دونك غادي نكليكيو على ساين اب، راه لتحت ساين اب. دونك نكليكيو على ساين اب. انا غادي نديرو يوزر نيم، نختارو شي يوزر نيم مثلا نديرو نديرو ياسين مثلا 24. باسورد نديرو شي مود باس اللي نعقلو عليه، نعاودوه. هادي راه كلمة السر ما خص حتى شي واحد يشوفها، غير حنا كان هاد المسائل غير تجريبية داكشي باش يعني تنوريكم كيفاش الطريقة ديال العمل. دونك هنا غادي نختارو ايميل ديالنا، كليكيو على سيف اند نيكست. دونك هنا فيرست نيم نختارو الاسم الاول، نديرو مثلا ار. دونك هنا كيعطينا باش نختارو التاريخ ديال الميلاد، نكليكيو على اوكي. الريفيرال كود، دونك هذيك اطلس 12 هي اللي قلت لكم احتفظوا بها في داك الفيديو الاول. دونك غنكليكيو هنا على اطلس، نديرو اطلس 12، كليكيو على سيف اند تشينج، سيف اند نيكست. دونك هنا نوافقوا على الشروط ديال الشركه والقوانين ديالها. نكليكيو على ساين اب. دونك هنا اكونت واز سكسيفلي كرييتد، يعني الا قالك بان الكونت ديالك تم بنجاح. دابا خصك تمشي للايميل باش تكليكي على واحد اللين. دونك غادي نمشيو للايميل باش نفعلو داك دونك داك الايميل ديالنا. غادي نتسنى واحد الرساله غادي توصل لنا هنا في السبام. دونك هذه وصلت. دونك هنا غادي ننزلو لتحت غادي نلقاو سبام. دونك ها الرساله وصلت. دونك عندنا هنا اكتيفيت اكونت، غنكليكيو على ديك اللي بالليموني اكتيفيت اكونت. دونك هنا صافي، يعني الايميل ديالنا راه مفعل، الكونت ديالنا راه يعني تدار. دونك من بعد غادي نشوفو الطريقه ديال الاشتغال في لابليكاسيون. الا كان عندكم شي تساؤل مرحبا في اي وقت. ميرسي. دونك هنا الاخوان من بعد الانسكريبسيون والاكتيفاسيون ديال الايميل، يعني التفعيل ديال الايميل من خلال داك الميساج اللي جانا. دابا غادي ندخلو لابليكاسيون. دونك غادي ندخلو باليوزر نيم اللي اختارينا، راه ماشي هو داك اللي كان في الفيديو الاول. يعني درت بزاف ديال لي كونط باش نشرح لكم، لان شي امور كانت كتعكس شي شويه. دونك غادي نديرو المود باس كما قلنا. هادشي خصكم تسجلوه. نكليكيو على ساينين. هنا غادي يعطيونا ندخلو بعض المعلومات. دونك هنا غادي نديرو نيكست نيكست نيكست. هادو معلومات على لابليكاسيون. نختارو بانرز اب. دونك هنا غادي من الاول المعلومات اللي خاصه بنا، جندر مال او لا فيميل، يعني ذكر ولا انثى. دونك هنا نديرو فيميل يعني مرا ولا بنت. دونك هنا سينجل ولا مريض، يعني متزوج ولا عزيب. متزوج نختارو مريض. نيكست. دونك هنا نختارو الكونتري، نديرو موروكو. اللي في شي دولة يقدر يدير الدولة ديالتو. دونك هنا عاوتاني الجهة، هنا المدينة.
نيكست. هنا التعليم ديالك واش الأولي ولا الثانوي ولا التعليم العالي، نديرو هاي التعليم العالي. دونك هنا اللغة اللي كتقن، دير انجليش فرنش، يعني دوك اللغات كاملين اللي كتقن. تقدر تزيد هنا من داد بليس، تقدر تزيد اللغات اللي كتهضر بهم. دونك هنا الاهتمامات ديالك انتريستس، تختار اختيار ولا جوج. هنا الويلنس يعني المدخول ديالك اقل من 500 دولار ولا اكثر من 500 دولار. بروفيشنال دايركشن، بروفيشنال دايركشن يعني المهنة ديالك، اختار شي مهنة تما، تكليكي على كونفيرم. سيليكت بلاتفورم، دونك هنا كاين جوج ديال لي سيت، كاين السيت ديال بانيرز اب و فيتشر اد برو. دونك بالنسبه لفيتشر اد برو راه ديجا هضرنا عليه. دونك تابع الشركه ديال فيتشر نت، الشركه الكبيره، يعني احد المواقع ديالها اللي كيمكننا نستثمروا فيه الفلوس ديالنا، وكيخليو لنا 120% ديال الربح في المده ديال 120 يوم. دونك دابا اللي كيهمنا هو البانيرز اب. دونك هذه لابليكاسيون ديالنا، غادي نكليكيو على بانيرز اب. دونك هنا ها هي لابليكاسيون. دونك باش غادي نشوفوا الاعلانات، ها هو الاحصاء ديال من فوق. دونك عندنا تما 0 على 200، نكليكيو على تورن اون، عاوتاني تورن اوف هكا، ونخليوه هكا. راه اون فوا غادي نطفيو الشاشه ديال البورطابل وغادي تشعل، غادي تلقى الاعلان، وغادي تكليكي على كلوز يعني سد، غتلقى لتحت على يديك اليمين. بلاتي نشوفوا الطابلو هذا. دونك هنا البالونس يعني داك الارباح ديالك في اف ان دي، يعني في فيتشر نت دولار، هذه عمله خاصه بالشركه. واحد فيتشر نت كيساوي 1 دولار. لي ستوري يعني الشركه يعني لي ستوار ديال الارباح ديالك. ويدراو موني يعني الا بغيتي تسحب. دونك بالنسبه للسحب غادي يكون بالعمله ديال الفيتشر كوين. دونك من بعد غادي نديرو فيديو خاص يعني كيفاش غادي نسحبو. هنا فهاد لابارتي هنا ستركتور يعني الناس اللي استدعيتي. كما قلنا الربح في هاد لابليكاسيون كاين على 5 ديال المستويات، المستوى الاول الثاني الثالث الرابع خامس. بالنسبه للمستوى الاول يعني الناس اللي استدعيتيهم كتاخذ عليهم 8% من الارباح ديالهم. يعني الا دار الشخص اللي استدعيتي كمل 5 دولار في الاسبوع، دونك كتاخذ عليه 8%، يعني تقريبا 0.4 دولار. دونك 8% على المستوى الاول، جوج في 4% على المستوى الثاني، 1% على المستوى الثالث الرابع خامس. دونك هنا الارباح كثيره. سيرتو الانسان اللي خدم ودار يعني ودخل معاه بزاف الناس، راه يقدر يحقق ارباح مهمه. راه يعني تقدر في السيمانه يوصل حتى ل 1000 دولار ولا 2000 دولار. دونك هنا انفيت فريند، يعني الا بغيتي تستدعي الناس اللي يدخلوا معك، اما واتساب او لا في جيميل او في الميسنجر او لا في الميساج، يعني فين ما عجبك. دونك هنا مسائل اخرى عاوتاني. دونك انا بغيتي تبدل اللغه، بغيتي السيبور الا بغيتي تراسلهم، يعني كل ما كيتعلق بلابليكاسيون. دونك حاولوا تخدموا على راه ابليكاسيون مزيان، يعني ما كتاخذش وقت، و 5 دولار في الاسبوع يعني مزيانه. سيرتو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الامكانيات الماديه وتيمكن لهم بهاد الارباح هادو يدخلوا معنا الفيت